هذا ولي تاع تلميذ، الاب تاع التلميذ يقرا في الابتدائيه، ايا بعثوا له convocation، قالوا له وليدك راه يدير الزبايل، غدوه على 8 تاع الصباح لازم تبوانتي في المؤسسة التربويه. غدوه من داك راح، السلام عليكم، قال لهم يا جماعة ربي يهديكم، كل virage تبعثوا لي تقولوا لي رواح وليدك دار وليدك دار، لا انا عندي شامبانزي ولا عندي طفل. انطق الاستاذ قال له يا اخي، يا اخي الكريم، ها وليدك هذا او ماهوش مربي، اسمح لي على العبارة هذه، ماهوش مربي، لذلك لازم تجي، لازم تلقى الحل. قال له راني جايبو لوزارة التعليم والتربيه. لا لا، لازم تعلموه وتربوه. الاستاذ قال له ابدا ابدا، نحن رسالتنا نعلموه، نقريوه، نفهموه، رانا خالصين باه نعلموه، ماناش خالصين باه نربوه، هذه خدمتك انت. معليش، راح للدار زعفان. العشية كي لحق وليدو للدار قال له رواح ال saloperie هنا، رواح رواح هنا. قال له افتح الكراس تاع الاستاذ هذاك، فتح الكراس وعطى له سؤال، عطى له سؤال ما جاوبش. قال له اويه غدوه الصباح، غدوه من ذاك الصباح راح للبلديه كتب استدعاء الاستاذ، عطاها للمدير، قال له استدعي لي الاستاذ حاليا. قال له كيفاش انت هبلت تستدعي استاذ؟ قال له انا نقول لك استدعي لي الاستاذ هذا. كي جا الاستاذ قال له واش كاين؟ قال له راك مستدعي parce que التلميذ قلت له 1 زائد 1 قال لي يساوي 11، دبر راسك. قال له كيفاش هذه تحاسبني انا تستدعيني انا؟ قال له شوف، انت وظيفتك تقريه وتفهمه، والطفل ما فهمش، eh ben كل حاجة انا chaque عشية ندير له test وما يفهمش، والله غير نستدعيك انت، انا نوري لك. انا كل صباح تعيطوا لي انا فارغ شغل، انا نجي انا خلي شوف انا نربيه انت تعلمه، هذه هي.